السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة الفيديو عن المكنسة اللي أنا أخدتها امبارح من في التخفيضات. أنا أخدت نوع بيزل اللي انتوا شايفينه ده. معلش الإضاءة عندي في الصالة في لمبة بايظة اللي هي شكلها كده. أنا طلعتها دلوقتي بس من الكرتونة اللي لسه هفتحها معاكم. هي طبعا أنا اخترت اللون ده، او بمعنى اصح ما كانش فيه اللي هي اخر واحده اصلا يعني، وحتى لو كان في منها الوان تانية انا كنت هختار نفس اللون الاحمر ده لان انا بحبه قوي. انا جبتها اللي هي من غير كيس، اللي هي الشفشق ده زي ما انتوا شايفينه. طبعا جاي معاها اللي هو اللي او الخرطوم بتاع المكنسه. طبعا انا ركبته دلوقتي. الماسوره بتيجي لوحدها ودي لوحدها والجزء ده لوحده، فانا ركبتهم اهو في بعض. هنا بصوا دي بقى، يعني بندوس هنا كده لما بنيجي بقى نفضي التراب ويطلع لنا بالشكل ده. التراب بيكون جوه في الجزئيه الشفافه دي. انا اخترتها 2200 واط. يعني كل ما كانت المكنسه فوق ال 2000 كل ما كانت افضل. طبعا انا اول مره اجيب مكنسه بيزل. انا جبت قبل كده اللي هي بتاعه غسيل السجاد. غسيل السجاد فقط كانت برضو بيزل، بس قعدت معايا يمكن سنه. استخدمتها حاجات بسيطه وبعدين اديتها هديه لحد يعني. فالمهم انا بقى هجربها دلوقتي. انا هطلع اهي الفيش. الفيشه الثلاثيه لو انتي هتصفريها مصر طبعا عادي بيبقى فيه اللي هو التوصيله الصغيره اللي بتتحط بين الفيشتين. ده اللي مكتوب على الفيشه. بصوا انا عايزه اوريكم الاول لان انا مش شايفه مكتوب على الفيشه حاجه، فنشوف الكهرباء بتاعتها. لا مش مكتوب هنا برضو. طيب نشوف اللي مكتوب على المكنسة نفسها. انا هقلبها كده عشان اعرف اوريكم المواصفات بتاعتها. مكتوب عليها صنع في الصين، بس طبعا مش معنى ان هي صنع في الصين انها من شركة مش بيزل. لا، هو بيبقى ليهم مصانع لنفس الشركة ونفس الماركة ونفس الخامات، بس انها في الصين. طبعا هو بيبقى ليهم اسباب ان هم يعملوا مصانع في الصين وهكذا عشان تكلفة الخامات والحاجات ديت، فطبعا بتبقى سياسة شركات يعني. بصوا مكتوب هنا 220 240 فولت، 50 60 1800 ل 2200 واط. يعني بتبدأ من 1800 ل 2200 واط على حسب الكهرباء. لو 220 فولت بتشتغل معاكي من 1800 ل 2000 مثلا. لو الكهرباء يعني كانت قوية شوية فبتشتغل معاكي ل 2200 وبتشفط كويس المفروض يعني. لسه هنجربها دلوقتي. طبعا ديت تشتغل في مصر. كل المكانس على فكرة هنا بتشتغل في مصر. احنا عايزين نوصل الفيشة. تعالي يا موزة وصلي لنا الفيشة. طبعا هنا مسكت الارض. طبعا كنت بنجهز عشان المدرسة، ففضيت المقلميات كلها بقى اللي هو بري الاقلام الرصاص قلت ايه عشان يبقى التجربة عملي فعلا يعني. طبعا بيجي معاها دولت انا مركباها ماسكاهم فيها. قال يعني عشان اثناء ما بتستخدمي بتبقي حطاها هنا اثناء ما انتي شغاله. اذا احتجتي ديت تسحبيها، اذا احتجتي ديت تسحبيها وهكذا يعني. طبعا كل الحاجات ديت انا نادرا ان انا استخدمها. هنركب خرطوم الشفط برضو اول مره هركبه هنا. مش عارفه بقى، اعتقد
ركبت خلاص. وصلتي الكهرباء يا موزه؟ لحظه ما نطول بس العمود، طولي لي العمود ده يا موزه. اسحبي الزرار الاسود لتحت شويه وبعدين اسحبي الماسوره بايدك التانيه. ايوه كده، ايوه كده. بصوا بيطول خالص. يلا شغلي يا ريم. انا خلوني اشغل. بصوا لما انا مشيتها دلوقتي مشيت بصعوبه، لان دي لو انت هتكنسي على الموكيت تجيبيها على رسمه الفرشه، لو هتكنسي على البلاط تجيبي اللي هي رسمه المساحه. معلش بقى عفوا على الصوت يعني. نكمل. طبعا في حاجات انتوا متهيأ لكم ان هي ما نطفتش، بس هي في الموكيت نفسه، هي يعني ان الموكيت نفسه فيه قطع كده بتنحل. نشوف بقى شكل التراب او النتيجه اهو. هنا اهو التراب شايفينه قدامنا زي ما انتوا شايفين اهو. يعني انا بشوف ان انا عن نفسي لما جربتها دلوقتي اهو، اولا قوه الشفط قويه جدا ما شاء الله لا قوه الا بالله. والاحلى بقى الشيء الحلو في الموضوع ان اقدر افضي التراب واغسل الشفشق ده الدورق ده ويصفى بس شويه، غير الاكياس القماش. يعني بعكس الاكياس القماش اننا مثلا كل فتره بنغسله ويتحط يتنشف وكده، واحيانا بيدخل التراب بين الانسجه بتاعته وبيخرب مع الوقت. فانا شايفه يعني خلينا برضو ايه ان شاء الله في فيديو تاني بعد فتره طويله شويه، يعني ربنا يكتب لنا العمر وابقى اقول لكم يعني مع الاستمرار بقت عامله ازاي، او اذا في حاجه حصلت فيها ولا لا، واذا فضلت صامده ولا لا. اتمنى يكون الفيديو السريع دوت عجبكم، مع انه مش سريع قوي يعني بس ان شاء الله تستفيدوا. اللي بتدور على مكنسه وسالوني كتير قوي على انواع المكانس، ان شاء الله يكون الفيديو يعني افادهم. يعني كل ما كانت المكنسه زي ما قلت لك في الاول ابتداء من 1700 واط بتبقى كويسه. يعني كل ما كان الواط اعلى كل ما كان الشفط اقوى واعلى. شكرا لكم، اشوفكم في فيديو جديد والجاي احلى باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.